السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمود البحيري من قناة ايجيبشن بلوك تشين. موضوع حلقتنا النهاردة هتكون عن منصة بلوك تشين زابت التابعة لمحفظة بلوك تشين، وبرضه هنتكلم عن المسابقة اللي عاملاها بلوك تشين مع عملة الجراند واللي هي $25,000، وايه شروط المسابقة ديت. بس قبل ما نبدأ الشرح، لو انت لسه ما اشتركتش في القناة انزل اشترك في القناة وفعل التنبيهات عشان يصلك كل جديد. وبخصوص محفظة البلوك تشين هتلاقوا برضو الشرح موجود على القناة، تقدروا تشوفوه دلوقتي. اما بخصوص زابت او منصة زابت، انت هتيجي تضغط هنا على جيت فري اكونت، وبرضو انا هسيب لكم رابط المنصة اسفل الفيديو. هنيجي نضغط هنا على جيت فري اكونت، ودي بتكون واجهة منصة بلوك تشين زابت. زابت ذا كريبتو اكسشينج يو كان كاونت اون. برضو هنا هتلاقي عندنا فيتشرز اللي هي مميزات المنصة. عندك هنا فاس اللي هي رسوم التحويل. هتلاقي هنا برضو عندك الماركت، وفي برو، وبرو ديت لا مش هتحتاجها الا لما تكون مثلا شركة او مؤسسة. عندك هنا فيو اكسشينج اللي هو شرط العملات واللي هنتكلم برضو عنه. اما هنا اكسس توب كريبتو، يعني المنصة ضافت 27 زوج من ازواج العملات الرقمية. برضو بيقول لك انك تقدر تعمل ديبوزيت وويزدرو من خلال اليورو او الدولار. وبرضو عمليات التداول بتتم بسرعة البرق. وبيقول لك هنا ان مؤسس المنصة هي البلوك تشين. وبرضه هنا بخصوص الماركت الخاص بمنصة زابت، وهنا بيقول لنا ان في 27 زوج حاليا وفي 2 هيتضافوا قريبا. عندك هنا بقى هتلاقي البيتكوين مقابل الدولار، الايثيريوم مقابل الدولار، البيتكوين كاش مقابل الدولار، اللايت كوين مقابل الدولار. برضه هنا ضايفين الدولار الرقمي اللي هو اليو اس دي تي مقابل الدولار الامريكي اللي هو اليو اس دي. هتلاقي برضه اللايت كوين مقابل اليورو، اليو اس دي تي مقابل اليورو. وهنا برضو الازواج اللي قلنا هتضاف قريب منهم البي تي سي مقابل الجي بي بي. وعندك هنا البيتكوين كاش مقابل الايثيريوم. عندك هنا برضو عملة الستيلر واللي هي الاكس ال ام مقابل اليورو ومقابل الدولار الرقمي ومقابل برضو عملة البيتكوين. طيب احنا دلوقتي عايزين نفتح حساب. هنيجي نرجع كده للواجهه بتاعتنا، هنيجي نضغط هنا على جيت فري اكونت او نضغط على ساين اب، تظهر معانا الواجهه بالشكل دوت. هنا هنيجي نختار دولتنا، هنا مصر هنختار مثلا مصر. هنا طالب الايميل هنيجي ناخد الايميل كوبي. بعد كده هنا طالب الباسورد هنيجي ناخد الباسورد. نيجي هنا نضغط على كرييت اكونت، كونكت يور ويلت ترانسفير كريبتو، يعني بيقول لك انك تقدر تربط محفظه البلوك تشين بمنصه زابت، عشان لو انت مفعل حسابك على البلوك تشين يبقى منصه زابت هي كمان متفعله من خلال الباسبور بتاعك. هنيجي نضغط هنا كده. هنا بيقول لنا دخلوا الباركود دوت من خلال تطبيق البلوك تشين، او تيجي تضغط هنا على ساين ان تو يور ويلت، نضغط عليها هيحولنا للصفحه ديت. هنيجي نكتب الوالت اي دي بتاعنا اللي هو بتاع البلوك تشين، بعد كده نكتب الباسورد، نضغط على لوجن. هنا بيقول لنا ان في اللي هي رساله التاكيد بتاعتنا راحت على الايميل. هنيجي نفتح كده الايميل بتاعنا، ناكد عمليه تسجيل الدخول. احنا الكلام ده كله كنا شرحناه في الحلقه اللي فاتت بتاعه محفظه البلوك تشين. يعني انت لو لسه مش مسجل على البلوك تشين لازم ترجع للحلقه ديت عشان تسجل على البلوك تشين، وبعد كده ترجع تسجل على المنصه بتاعت زابت. هنيجي نرجع كده للصفحه بتاعتنا، هنلاقي ان فعلا تم تسجيل الدخول. وهنا بيقول لنا ان تم توصيل منصه زابت بمحفظه البلوك تشين. هنضغط هنا على دان. بعد كده هنيجي نرجع للصفحه بتاعتنا ونيجي نعمل لوجن عادي جدا. هنكتب الايميل اللي سجلنا بيه ونكتب الباسورد اللي سجلنا بيهم، نضغط على لوجن. هنا طالب مننا اليوزر نيم، هنيجي نكتب اسمنا مثلا، وعلى سبيل المثال محمود. هنيجي نضغط على كونتينيو. هنا انت عندك نوعين، السيلفر والجولد. السيلفر دوت لو انت مش مفعل الحساب بتاعك على البلوك تشين، لكن لو انت مفعل حسابك على البلوك تشين فانت كده هتخش على الجولد على طول. فاحنا هنضغط على ستارت تريدنج اللي هو السيلفر عشان الحساب بتاعنا مش متفعل. هنيجي نضغط هنا على سكيب، وبتفتح معاك الواجهه بالشكل دوت. هنا جايب لك الزوج البيتكوين مقابل الدولار. هنا عندك اللاست تريد اللي هو سعر البيتكوين حاليا مقابل الدولار. هنا البرايس بتاع اخر 24 ساعه. عندك هنا اعلى سعر وصول البيتكوين وهنا اقل سعر وصول البيتكوين. هنا عندك الفريمات، عندك الفريم اليومي، فريم الست ساعات، فريم الساعه، فريم الربع ساعه. برضو في فريم الخمس دقايق، تقدر تغير الفريم على حسب ما انت عايز. هنا عندك الشارت لاين، انت ممكن تغيره للكاند ستيك، بيكون برضو معاك بالشكل دوت. هنا عندنا المؤشر بتاع التريدنج فيو،
على الشكل لاين. تقدر برضو تضيف بعض المؤشرات عندك. هنا عندنا الاوردر باك، هنا عندك دي اوامر الشراء ودي اوامر البيع. عندك هنا برضو تريد، جايب لك التايم وجايب لك الاماونت وجايب لك البرايس. هنا بخصوص التايم بيجيب لك يعني العمليه تمت الساعه كام، وهنا الاماونت الكميه اللي اتباعت قد ايه، وهنا بيقول لك اتباعت على سعر كام. هنا عندك بقى الماي اوردر، انت لو فاتح اوردر هيظهر لك هنا بخصوص النيوز. هنا برضو هيظهر لك بعض الاخبار، تقدر تتابع الاخبار ديت. هنا بخصوص بقى العلامه ديت انك تقدر تضيف زوج تاني من العملات. يعني مثلا انت مثلا بتتداول على البيتكوين مقابل الدولار، وبتتداول مثلا على عملة الجراند مقابل البي تي سي، بيروح فاتح لك صفحة تانية تقدر تغير ما بينهم من جوه المنصة. يعني انت هنا شغال على البيتكوين وشغال على عملة الجراند، تقدر تبدل ما بينهم وبرضه تقدر تضيف عملات تانية. عندنا هنا بقى الباي والسيل، عندك هنا الماركت وعندك الليميت. احنا هنختار الماركت. بعد كده انت بتقول مثلا عايز تشتري 300 قطعة من عملة الجراند. بعد كده هو بيحدد لك من نفسه، بيقول لك ال 300 قطعة دول بسعرهم كذا. بعد كده بتروح جاي ضاغط على الاوردر، الاوردر بيتنفذ على طول. طيب انت هنا ممكن تختار الليميت، انت بتحدد السعر اللي انت عايز تشتري عليه. انت برضو هنا عايز تشتري 300 قطعة بالسعر كذا. بعد كده بتروح جاي كاتب هنا الليميت بتاعك. بعد كده بتروح جاي ضاغط على الاوردر. وبرضو نفس النظام بخصوص السيل، بس هنا جايب الشكل بتاعه احمر عشان انت كده هنا لو معاك عملة الجراند بتبيعها. برضو انت هنا تقدر تكبر الشارت بتاعك او تصغره، وبرضو تقدر تغير في الشكل بتاعه او اعداداته. تقدر برضو تاخده سكرين، هيظهر لك على شكل يو ار ال، تقدر تاخده كوبي وتفتحه او تسيفه على الجهاز بتاعك. احنا دلوقتي خلاص عرفنا كل حاجة عن المنصة وعايزين نعمل عليها ديبوزيت عشان نبتدي نشتغل عليها. هتيجي تضغط هنا على ديبوزيت ناو. هنا طالب مننا اننا نفعل تو فاكتور قبل ما نعمل ديبوزيت على المنصة. هنيجي نضغط هنا كده على البروفايل، بعد كده نخش على سكيورتي. عندنا هنا تو فاكتور اوثنتيكيشن، هنيجي نضغط هنا على اد تو فاكتور ناو. هنكتب الباسورد بتاعنا، نضغط على نيكست. هنا طالب مننا اننا ننزل الابلكيشن على الموبايل بتاعنا، وهتلاقي الابلكيشن متوفر على الاي او اس او على الاندرويد اللي هو البلاي ستور. هتيجي تنزل الابلكيشن بتاعك، بعد كده تروح جاي ضاغط على نيكست. هيظهر لك الكيو ار بالشكل دوت. هتبتدي تفتح الابلكيشن من على الموبايل، هتبتدي تروح مدخلها على الموبايل. بعد كده تروح جاي ضاغط على نيكست. هنا طالب مننا الكود. انت بعد ما بتفتح الابلكيشن وتبتدي تدخل الباركود بيظهر لك اكواد زي كده بتتغير كل 30 ثانية. انت هتيجي تاخد الكود اللي موجود، بعد كده تروح كاتبه، بعد كده تروح جاي ضاغط على نيكست، وبكده تكون انت فعلتها. بعد كده تروح جاي ضاغط على جوتيت، كده تكون انت فعلت الاوتوثنتيكيشن اللي هي المصادقة الثنائية. هنيجي نرجع بقى عشان نعمل ديبوزيت. نيجي نضغط على ديبوزيت ناو. هنيجي نختار العملة اللي احنا عايزين نعمل عليها الديبوزيت دلوقتي. احنا على سبيل المثال مثلا هنختار عملة الجراند نعمل عليها الايداع. هيجيب لنا الولد ادرس بالشكل دوت، نبتدي ناخده ونحول عليه. او عندنا هنا الكيو ار برضو هو عبارة عن الادرس دوت. انت عندك طريقتين هتقدر تاخد بيهم الادرس. عندك الطريقة ديت بكده يكون اتنسخ معاك، او تقدر تاخده كوبي بالطريقة العادية بتاعتنا. او برضو لو انت عايز تعمل ديبوزيت عن طريق عملة البيتكوين، عايز تحول بيتكوين على منصة زابت، هيجيب لنا البي تي سي والت ادرس بالشكل ده برضو. هنبتدي ناخده كده ونحول عليه. او تقدر برضو تعمل ديبوزيت من خلال البلوك تشين. يعني انت مثلا لو معاك رصيد على البلوك تشين تقدر تحوله على منصة زابت. اما هنا بقى بخصوص المسابقة اللي عاملاها البلوك تشين مع عملة الجراند، وهنا بيقول لك انك تقدر تفوز بقيمة 25,000 دولار من خلال اشتراكك في المسابقة ديت. وهنا بقى بيقول لنا ان تم اطلاق عملة الجراند هذا العام، ومنصة زابت متحمسة لاطلاقها. وعلى شرف الاضافة هيتم عمل مسابقة وهتبدأ رسميا يوم الاربعاء الساعة 9 صباحا، وهتنتهي يوم 10 ديسمبر. وهيتم ادخال اي شخص معاه 100 دولار من عملة الجراند في حساب زابت، وهيفوز بقيمة 1000 دولار من عملة الجراند. وكمان المستخدم اللي هيتداول بقيمة 1000 دولار هيكسب 15,000 دولار من عملة الجراند. وبرضه هنا عندنا من الدول اللي مش هينفع تشارك في المسابقة هي الولايات المتحدة الأمريكية وأقاليمها، وكندا وكوريا وكوبا
وسوريا وايران والسودان وجمهوريه الصين. ودي فرصه كويسه جدا لكل الناس اللي في مجال الكريبتو كرنسي. يعني انت لو معاك رصيد مثلا بقيمه $100 تقدر تحولها دلوقتي لعمله الجراند وتروح محولها على المنصه وتكسب $1000. ولو كمان انت معاك رصيد بقيمه $1000 وبتعرف تتداول، دي برضو فرصتك، هتكسب $15000 في خلال كام يوم. ولو انت لسه مبتدئ في المجال ومعكش رصيد من العملات الرقميه، استنى الحلقه الجايه في اير دروب عاملاها برضو البلوك تشين لعملة البلوك ستاك. يعني انت معانا كسبان كسبان لو معاك رصيد او كمان معاكش رصيد. كل اللي عليك انك تشترك في القناة وتفعل التنبيهات عشان اول ما ننزل الشرح بتاع الحلقة الجديدة يجيلك تنبيه بيها. ولو الشرح عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وتعملوا شير عشان غيركم يستفيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.